سلام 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 كما يوعلكم ازيا نزوم دليتي اب وحلات معلتات بقى دليتي ابزيحه فوتوتي سدرا بيت دلايكم دبركم ودحان جن ايتدالخون ايفلطكم نيره اب تيك توك كرئ قبل فيديو حلف قبل انا خمسه بي فيديو اتيمبر بوشتو خونكا تيك توك كتكايدو خلخاس كمي مخان ايفلطني نيره حجي بقى بزح ملختي نتي كومنت انبيبه خملسو يكالكون بزيحني بزح حالو صبو نبسات كملسو لزدلي جن كمزي رأيك تكون قال هاري قبل كي هتحلف إن حرنات كهوي نقول كتملس عليك ريكورد تقبر عليك قال ملا حجزه ولا حديث إنه قبل علي أهاني أي تكون كأنيرة تيك توك سي كاب تيك توك نبي إيميلي ما رحت خمس أنهم دخل هذه حجي فلوت تكون يا فارا ما كرالي دبها حجي قد أمي إيميلي بصراحة نسرحي اللي تخفت قوة بقى تقعدي تروح مليا حجي قاعد هنمسأهم قاعد هنمسأهم جن إذا وقديفكم لا يدلهم الأختي بقى تمرتي بونت أنا مهار الله تيلكم سي تأمنون ده أقول له السب تحطون دلهم أنا سكندر سكول ممهري لكن أنا مهار كبلي متي استاد راح يحيز متي يرى مجمرة جن السب قلم لكن برايمر سكول يوم دلو كم خمسة حاجة زلينا قال لهم نحنا نبعلنا خمسة زلينا قال لهم ممهرينا أبي أرترا خلنا ممهران نيرنا حجس عبز نبي قصنا هنبل انتاي مالسي أبي أرترا ممهر نبوركم سيك إن ما يهم ممهران نيركم أنا أبي أحريهم ممهر كوين زخون ممهران يهم مالتي بتحدوقن ولا أبي أرترون ممهران نيركم تخون حجس تمال ممهري نبرة حجنا عي نبي قص هبلي له خو ده هاي قبل كل سي حلف النت راح يكونس درجة مشالو كم زي نايقدن كأمبر نايقدن ولا كبعمي حلا وصاء كوينسي ولا بقلا أتيس كم سألكم على نحبريته حجي نقولعتي لنا قولعتن نتوم قولعت زعبير ولا ولد حسب كوس حجي كل سبب أبزيع متيو قاعد حن مسأهم أنا هتسفى قبر اتخابي تصبي ورا لهم حاجز كجبر لكم مالتي ويوناب نابكون عم قد جتسن بزي أخي يروح لكم تسفى قبر كله أبز كومنت لهم بزحت تصحفوا يرؤي جندير أهو مسيركم تدقوا لي بخمي جرنا رغبكي من البات كل تسلسل زي مستدقونكم كي تحرقوا كي تخرجوا شندحكم مسيركم بزي حنت مال أختي قال لي بزي كومنت قال لي بإيميل أنا أيتتصبحوا وند حركة أتحطون دلهم كأرب في اللي سلزلوا نقول له بحاجة ما سد من لا سايكونن anyway يرؤي الله كم لا سوكمي بفلاي زوم بخمي كان رغبك تقول دلهم دين تي إيميل قاليو كي ترى أي حلف قاليو إيميل تصحفوا لي جن تلفونكم ده يقولوا ولا خم لسكم تدلوا خد الشجر قال منتاد أنا أتدالهم سلز جمر كوي كي تدالهم سلز جمر كو مفتح أي جبر كلكم الحججن تردي إنه لا دليت اللهمني أنا خم يجرا خال لكم كم يجرا قال لكم جبرو سبحان سبكر خبر نزدليت بخم يكر خبرني الزبل حساب حسيبة الدليل لكم اللهم لينك خسر لكم إيه تاللينك مسترد كلكم حجة أبغى كليك جيركم تلفونكم شمكم أبغى تقول لي إيميلكم قال أنا خابو من قدي يملسولكم حجتي قال لينك انت يصبوا نجرا فحيتبلونيهم قالي خير هو يتفقني تصحفكم نخلاتكم اكيبا بحال بوتا اتمص علي بو من قدي نخلاتكم ده هاي يغبرلكم حجيت هاللينك مس سددكوا صباح يخسدلكم تاع اللينك مسوصخوا قاليهم انا صحيفه لاني رأي كومنت يفكم شللاي تقولوا قال انا ايميل سيدلاني رأي اسو خير هو نحلف اليو كم بحدش كل دلاي يزبله زدلهم نزبلكم بتا صباح بسدلكم لينك بمن قد دايركم تلفونكم من إيميلكم من شمكم من سدوا لي أنا هاشعو ببحارة ده هايكم يقبر أزي أخبركم إلى إيه ده لا يخبز حديث بحال صبوئيو تسفى قبرك أنا اتخابي تصبير لهم كمان أركم بروح سنبت يدوم كون عرفت إيه جندحان من البات تصبير هاي تلو كسدلكم يصبح إلى إيه كونتاكت كم يركم تروحوني شعور عني نوصل استرافه بروح معلتي